معكم دكتور منصف. درت هذا الفيديو d'une façon très urgente على حادثه اللي صارت دوكا في واد الحراش. malheureusement طاح minibus ولا بيس تما، ماتوا 18، ربي يرحمهم وربي يصبر والديهم، وتسعة تم انقاذهم. اول حاجة نشكر الرجال الزعامه الفحوله، تقول عليهم يعني اقصى عبارات التقدير والاحترام، اللي خاطروا بحياتهم وسلطوهم على الاول وسلكوا هاد الناس تسعة قبل وصول الحماية المدنيه. ربي شافي الجرحى. ولكن حاجة très importante، الناس اللي صوتات ولا الناس اللي دخلت في الماء وسلكت، c'est très important ديروا des consultations médicales، تروحوا مباشرة للمستشفى. bien sûr تدوشوا وتغسلوا وتروحوا. est-ce que كنت عندكم la peau تاعكم مفتوحه؟ est-ce que تجرحتوا هاد الايامات؟ عسوا دائما. est-ce que عندكم الحمى؟ est-ce que عندكم الاسهال؟ est-ce que عندكم ضيق في التنفس؟ est-ce que عندكم la peau تاعكم irritée؟ la même chose بالنسبة للعينين. vérifiez تاني le calendrier vaccinal، خاصة تاع التيتانوس، ولا دخلوا des jeunes صغار للماء، même les adultes تاع l'hépatite A. يعني نتوما تاني تخمو في صحتكم، خاصة انه واد الحراش فيه بزاف la pollution، beaucoup de produits toxiques، beaucoup de microbes، donc لازم صحتكم تحافظوا عليها. donc كيما قلت لكم، الحمى، ضيق في التنفس، اي اعراض لازم تروحوا مباشرة للمستشفى. ونتمنى من كل الاطباء ومن كل الجهات الطبية تعاون هاد الناس، parce que هادو خاطروا بحياتهم وسلكوا ناس واحد اخرين. bien sûr la même chose للجرحى، يروحوا parce que directement للمستشفى، وايضا رجال الحماية المدنيه، malgré que يكونوا شوية محميين parce que يدخلوا غطاسين، donc عندهم هذوك المعدات تاعهم. ولكن المواطنين اللي خاطروا بحياتهم، ما تغفلوش على صحتكم وتقولوا ما كان والو، parce que هذه نعرفوها حنايا، نغفلوا صحتنا. وبارك الله فيكم، ربي يرحم الموتى.